ب 17 تشرين النهار العظيم اللي بلشت فيه ثورة لبنان انهز البلد. بس الناس نسيت انه ب 13 تشرين قبل ب4 ايام كان لبنان اغلبية جباله 2000 هكتار عم يحترقوا. Lebanon has asked for international help battling hundreds of forest fires that broke out on Monday. أكثر من 104 حرائق شبت وساهمت الرياح بامتدادها والقضاء على الغابات. It's the worst wildfire here in decades. The fire is said to be the worst in decades. The fires started in Meshref and spread to several other villages. It started in the western mountains amid a heatwave and strong winds. With more than 100 fires burning across Mount Lebanon, it's still not clear how long it will take to put them out. أكبر هذه الحرائق اندلعت في بلدة المشرف بجبل لبنان وأتت على مساحات هائلة من المناطق الحرجية. اليوم قطعت 8 أشهر، وين صرنا؟ شو صار؟ هل لازم نساعد؟ كيف فينا نساعد؟ كيف أنا واقف بحرش أخضر وراي بس هو احترق؟ كل هالتفاصيل بنهار كتير طويل. كيف بالشوف عم بيتعاطوا معهم؟ كيف الحرش بيقدر يستفيدوا منه بأي طرق؟ كيف فينا ما يرجع يصير اللي صار هيدي الصيفية؟ ما رح طول عليكم، حلقة كتير حلوة بلش هلا. السنة الماضية خسرنا هون 2000 هكتار. شوف شو صار، هيدي أشجار معمرة، أشجار صنوبر. منشوف شو صار بهيدي المنطقة. من المرات القليلة بلبنان اللي بتوصل حرائق الغابات على البيوت، بتوصل على نص الضيعة. بدنا نحكي كيف فينا نحن كضيعة وكبلديات وكناس نحافظ على هيدي الغابات، وهيدا اللي بيسموه بدورة مكافحة حرائق الغابات الوقاية من حرائق الغابات. يعني شو فينا نعمل prevention activities قبل ما نوصل للحريق، شو بنقدر نعمل بهالفصل هيدا وقبل ما نوصل لفصل حرائق الغابات لنحافظ على غاباتنا من شان ما تولع. سامر الخوند، أنا متطوع بجمعية الثروة الحرجية والتنمية وحدة دمياط. الناس عطول بس تشوف الحريقة بتبلش تصرخ إنه في حريقة، تعالوا لنطفيها، شو لازم نعمل لنطفي. نحن مش لازم نفكر بالحريق، لازم نفكر بإدارة الغابة قبل ما تبلش الحريقة. نحن فينا نشحل، فينا ننظف، فينا نستثمر هيدي الغابات الموجودة، فينا نعتني فيها حتى ما توصل النار لبيوتنا. فليك التكاثر الطبيعي هيدي بذرة لو ما تصير الحريقة ما كانت طلعت، لأنه نحن هيدا الصنوبر البروتي اللي بنسميه أو الصنوبر البري هو جزء من حياته النار. يعني الكوز تبعه بيكون مسكر، بده حرارة عالية منشان يفتح هيدا الكوز وتنزل البذرة على الأرض وتصير هالعملية كلها سوا منشان تنبت هيدي البذور. كل واحد عم يسمعنا اليوم وكل واحد عم بيشوفنا عنده مسؤولية، لأنه النار بلبنان ما عندنا حرائق طبيعية، هي أهم شغلة. بيقول لك إزازي ولعت، كلام هيدا مش علمي أبداً. في حدا بده يولع، في حدا بده يزت سيجارة، في حدا بده يبلش النار من محل من المحلات. أنا بدي أحكي شوي عن موضوع القوانين اللي موجودة بلبنان والمتبعة. الناس بتركض بدها تقدم رخص لحتى تقص الشجر. القانون بيمنع قطع الشجر إلا بعد 3 سنين من الحريق بمستندات مثبتة. يعني بده يكون في محضر قوى أمن، محضر مركز أحراج أو غيره، لحتى تتأكد وزارة الزراعة إنه هيدي الأرض انحرقت إلى أكثر من 3 سنين. وفي قانون كمان بيمنع تغيير استخدام الأراضي المحروقة لفترة 30 سنة. وهيدي الشغلة كتير مهمة، وإن شاء الله تكون رادع للناس اللي عم يحرقوا الأراضي ليغيروا وجهة استخدام الأراضي. نحن منحاول نحافظ قد ما فينا على الغابات الموجودة بالمنطقة وحتى بغير مناطق كمان. منكافح حرايق، عنا مجموعة مجهزة من الشباب، شباب الضيعة، عندهم تجهيزات كتير قليلة أكيد مش كبيرة، بس نحن قادرين نتدخل أول ما تولع الحريق حتى نخفف من تأثيرها على الغابات الموجودة عنا. سامر
هول شوف جبل كامل راح. يعني هيدا مثل ما بتعرف بتشرين 2019 الحريق اللي صارت بالمنطقة، هيدا الحريق اللي عم نشوفه هو يمكن لحظات امتد بمساحات كتير كبيرة. شي ببكي عنا ميات الوف امتار راحت اول ذا واي. هلا البوزيتيف بارت انه ساعات عم تشوفون عم تطلعوا بقلبهم صار في خضار، يعني شي 3 سنين الطبيعه بترجع بتعيش حالها. مثل ما عم نشوف هون في خطوط توتر عالي. هيدي التوتر العالي بيكون كتير صعب لطيران الهليكوبتر يطلع يطفي حرايق، فكرمال هيك كل هيدي تطفاية الحرائق كانت عم بتكون بايدين الشباب الموجودة هون. اللي عم نشوفه قدامنا هو حرش احترق من 3 سنين 4 سنين، من حوالي 4 سنين تقريبا. وهي الشجر كل هالكبر رجع طلع رجع عيش حاله. مش الشجر الكبير، اذا بنفوت لجوا شوي بنلاقي الشجر صار ارتفاعه بحدود المتر. وهيدي الشقف اللي فوق مكسره كلها سوا. هيدا الشجر اللي كان محروق ما حدا تدخل فيها، وقعت بالارض. بتصير هي كومبوست للارض مثل ما هي. حلوه الطبيعه وحلو الهايكينج، عبالكم تعملوا هايكينج بس طلعوا على شو معقول تكونوا عم تتعصوا. هيدا الشيء الصغير، هيدي الشجره اكبر شوي بتصير هالقد، اكبر بعد بتصير هالقد، وهيدي الشجره بصير عمرها بعدين 20 و30 سنه. ساعات بتمشوا بالهايكينج نو واي ما تدعسوا على هاي او على هاي، نو واي. فبليز تريلز وبس تريلز، مش حيلا حرش للمشي والتدعيس. كل هول مش تراب، هول جفت زيتون اكثر من 750 طن. هذا جفت الزيتون هو البقية الزيتون اذا بدك من بعد ما ينعصر وينشيل منه الزيت، يلي كانت معاصر الزيتون باغلب الاحيان يكبوه بمجاري الانهار يلوث يتل الدنيا روايح. خلينا نبلش البروسس من الاول. عندنا جفت الزيتون 70% جفت زيتون، 30% حطب يلي هو الخشب المكسر على الارض يلي هو بيمنع الحرايق، كلهم سوا بينحطوا بهيدي المكنه، بفوتوا لهون بينضغطوا بيطلع لكم شقف. هيدي الحطبه مضغوطه مزبوط، فيها بس جفت يلي هو اساسا على الكب، وبس شحيله الخشب يلي اساسا على الكب. صحيح. بنضغط مزبوط، بتنشف، بتصير عندي بالبيت بالشمينيه بحضرها للشتوي. صحيح. كلها عم تنفرم وبتنجاب لهون، اولا عم بتوفر حرايق على الغابات. هيدي الشفايه هي بتعمل لك مشكله بعدين اذا حدا ولع تعمل النيران وبتزيد النيران وكميتها. وثانيا بتكون عم بتخفف من قطع الشجر لانه عم بتعود على الناس بدل ما يجيبوا حطبه يولعوا نار عم تعطيهم حطبه جاهزه. السنة الماضية فرجيتكم هذا الكيس، هيدا الكيس بوقتها بدفع عائلة لليلتين ب 5000. بعده بخمسة؟ بعده ب 5000 بتدفع ليلتين بس ب 5000 مع كل غلا المعيشة؟ لا رح ركب شمينة بالبيت. شكرا لك أنطوني على كل هيدي الجهود اللي عم بتقوم فيها وبحماية الغابات والبيئة. لكن نحن كل هيدا الانتاج بعده ب 5000 ليرة. هيدا الكيس اللي ضوى عليه السنة بسبب الظروف الاقتصادية كتير الصعبة. وليد بيك جنبلاط عم يدعم كل هيدا المشروع، وكل هيدا الانتاج عم يتوزع بشكل مجاني للناس الأكثر حاجة بالمنطقة. يلا مشي. فاروق سلمان، مدير مشاتل جمعية الثروة الحرجية والتنمية. نحن عندنا هيدا أحد المشاتل اللي بتديرها أو بتملكها جمعية الثروة الحرجية والتنمية، ومن المشاتل اللي عنده قدرة إنتاجية عالية. ننتج هون كلها أشجار نيتف، بنجيب بذورها، نحن بنحضر بذورها من الاي تو زد، يعني نحن بنجمعها من الطبيعة.
نحن بنعالجهم إذا بدهم معالجة وبننبتهم وبنكبرهم لعمر السنة. هون نحن ماشيين بموقع زارعين فيه بذور الأرز. أرز لبنان. أرز لبناني، أرز الرب اللي هو أغلب بذوره من محمية أرز الشوف. نحن بنجمعه، بلش الإنبات جهز، هيدا نازل بأول نيسان. ايمتى بنزرعه؟ بالحاويات. ايمتى فينا نرد على مفترض هيدي البذور لأكتوبر للفول، يعني لموسم الزرع بتكون جاهزة، لأنه هي بدها عملية متابعة يومية لتكون جهزت بخلال 10 أشهر تكون جاهزة للزرع. بالفارم اللي تبع الجناين تبع اللي حد البيوت بيجيبوا بيحطوا بهيدي الساحات عندنا هون، ماشي؟ تشتروا منه او بيجي بحطوا لا بس؟ بيجوا بيحطوا، ونحن شو بنعمل؟ بس ناخذ هودي اللي عندهم، كل واحد بنسجل له اسمه انه جاب نقلتين شفايه تنفترض او شيء من هالنوع. بعدين بس يطلع الخلط عنا ويطلع الكومبوست ويتخمر بنعطي غرفه بالجرافه اللي هي وصلنا بحماس بعد ما عرفكم اياد من محمية أرز الشوف. ما هلا وصلنا على منطقة معاصر الشوف، كلكم تعرفوها، مصور فيها كثير، بحبها كثير. اللي عم تشوفوه هون هو اكشن، حركة، في عنا فرن، في عنا تراكتور. كل العدة هون هي للناس اللي بتحب الطبيعة. بيفرم، بيقصقص، ما بكب ابدا، بيجيب لكم اياهم، ما بيحرق، اهم شيء بيجيب لكم اياهم 100%. بتحضروهم تعملون غير شكل. بنرجع بنعطيه نحن غرفه بالجرافه اللي هي بيطلع الوزن تبعها طن. غرفة ايوه غرفه يلي هو بيستعملها للارض 100%. بحطها على الزريعه، بحطها على الشجر. عبالكم تشوفوا كيف السلطات تنعمل، شو الفيتامينات اللي بتنحط لها، كيف تتاكل مع زيت زيتون والعده كلها سوا. يلا نحن بالارض بنبلش من الفرن. هيدي السلطه، هيدا الغذاء للارض من شو مكون؟ مكون من الحشيش اللي حد البيت، من الخضره اللي بتطلع بالبيوت، كمان الناس هي فيها بعد بس يشحل حد بيته ويجيب كلهم فيه يحطهم مع بعضهم ويجيب لنا اياهم لهون على هيدي الساحه. كل شيء اورجانيك ويست، كل شيء اورجانيك، كل شيء طبيعي. تشحيل الشجر، زبل الدجاج، كلهم سوا مع بعضهم تعملوا كومبوست طبيعي 100% وكثير بفيد الطبيعه. كل شيء يدور، كل شيء يرجع يستعمل، ماشي بينكب، وبهالطريقه المنطقه كلها سوا ما عم بفوت عليها سموم، ما عم بفوت عليها رش، والاحراج عم بيتنظفوا تما يحترقوا. هيدي المنطقة هون ولعت من صيفية الماضي، ففتحت هيدي الطريق بسبب الحريق. اوكي، فاضطرينا نفتح هيدي الطريق ونعمل مدور للإطفائيات وشغلات من هالنوع، وشحلنا كل الحرش من أول حريق لآخره، وهلا نحن ورايحين بنشوف كل شيء. اوكي، نحن ماشيين هلا بطريق انتم شحلتوها، وهيدي الطريق كلها سوا كانت سودة محروقة. كانت محروقة، أول شيء كانت حرش مسكر ما فيك تفوت، ولعت. فنحن لطفينا الحريق عانينا كثير، فمن بعد الحريق فتحنا الطريق لنقدر نفوت اذا في حال لا سمح الله رجع صار حريق تقدر تفوت الدفاع المدني او الاطفائيه. ماشي، الحرش ما فيكم تشوفوه الا من فوق، بتطلعوا فيه وبتقولوا مش معقول، نو واي حدا يكون عم يمشي فيه. اند ذن بتشوفوا هيدي الطريق يلي انفتحت بس كرمال يقدروا يوصلوا يستصلحوا الاراضي، وبتكتشفوا جلال جلال جلال، كلها جلال. عم بتخيل من زمان سيارات ما كان فيه، كاميونات ما كان فيه، كل العالم كانت تيجي لهون على حصان على حمار، وكانت كلها مزروعه. ما بعرف شو صار بالدنيا، فجأة وقف حدا كل العالم تزرع، واليوم لحسن الحظ العالم عم ترجع على الزراعه. الزراعة مش بس الجلالي لحد البيوت، الزراعة بالقلب الأحراج يلي جدودنا كانوا عاملينهم. قديش حلو تفوتوا على محل عم بيتنظف، عم بيتظبط، الخشب عم بينقص محل ما لازم، الشجر المحروق عم بيرجع ينشال، وكل الباقي والتشحيل عم بنعمل فيه كومبوستينج، وعم بينفتح مجال للكاميونات اللي تفوت لهون تنزل الخضرة، والعالم ان شاء الله بترجع على الارض وبتشوفوا كل جبال لبنان
مزروعة 100%. وصلنا على معاصر الشوف على بيت المحمية. نزار ناطرني تيفرجينا اللي حكينا فيه على بكره اللي هو الريبورت تبع الدفاع المدني وكيف بيعرفوا عن الحرايق وشو المخاطر تبعها. يلا بيت المحمية بمعاصر الشوف. بنفوت على ويب سايت الدفاع المدني وفيكم تفوتوا على التاريخ اللي بدكم اياه. رح ننزل نشوف الليلة الشهيرة تبع 13 تشرين الأول 2019. إلنا نحن ليل، نحن إلنا ليل 14 مظبوط 14 أكتوبر. تفضل هيدا لبنان كله بالأحمر. هيدا كله لبنان بالأحمر. يعني أخذين بعين الاعتبار هيدي الاحتياطات بمحيط أرز الشوف. كان في ناس سهرانين عم بيراقبوا الغابات، عم بيطلعوا، عم بيشوفوا. عملنا بيان لكونوا هيدا امتى منشور، ناشرين ب 12 وب 13 وب 14 وعم نقول اليوم في خطر وانتبهوا. وعملنا البيان تبع الضياع وزعناه بكل الميكروفونات بالضياع. وعملنا نقاط الطوارئ اللي هي بدنا نراقب فيها بالليل وبالنهار منشان ما حدا يولع. تحكي عربي وتلناس تفهم علينا من الاخر. تقريبا لبنان عم يخسر كل شيء، بعد بقي لنا هيدا الاحراش، بعد بقي لنا هيدا الخضار. مش المطلوب الا وعي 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 بس. ما رح اقول اكثر من هيك. رحت كمان ظهرت ايدي مش فاضيين. يلي بعد ما بيعرف المحميه عندها البراند تبعها كثير مرتبه كثير مهمه، هاي اند ناتشرال، في اشياء اورجانيك اشياء لا. على اللي بتعرفوا حالكم شو عم تاكلوا وكل المنتوجات من الشوف. عنا هون مربى التفاح، عنا خل التفاح، بيدعموا المزارعين وبتخلوا هيدا الشغل الكتير بياخد وقت وكتير بياخد قوه يضل مستمر. ثانك يو. اغلبيتكم بيعرف قديش بحب المحميه، كتير معلومات عن المحميه صاروا شي 10 فيديوز، بس اليوم مع موني رح نحكي عن شيء بعد ما كتير انحكى فيه وما سالته السؤال عنه. شو تاثير كوفيد 19 بوزيتيفلي على الناس، على الطبيعه، على الزرع وعلى الاحراج؟ ايه انتوني حكي كثير عن المحميه بالبرنامج معك وكل مشاهدينك صاروا يمكن بيعرفوا المحميه اكثر منا. ليش؟ الحلو هو بغض النظر عن قديش هو سلبي عمليه الكوفيد 19 او البانديميك او جائحه كورونا فينا نسميها بالعربي. الحلو انه العالم بلشت تفكر بالامن الغذائي تبعها. نحن عم نحكي عن زيرو هانجر، العالم كله عم بيحكي عن زيرو هانجر. الهجوم على الزراعه كان حلو لو ما بنعرف انه منهم مزارعين وبنعرف انه بدها تكتر الخضره وبدها تكتر هيك، بس شو ما كان قدر كل انسان يعرف قيمه المنتج الغذائي تبعه الصحي اللي قدر ينتجه صحي. كمان من مؤثرات الكوفيد 19 اللي هو غلى اسعار الكيماويات وغلى اسعار البستيسايدز الغاليه اللي هي اساسا مضره بالصحه. وانا بقول شغله انه كل كرزه فيها سوسه بروتين، بس الديمول سم، الرش سم، الكيماوي سم، يعني عم ناكل سم. كوفيد 19 برجع نعيد انه هو اعطى امل للعالم بترجع للطبيعه، اذا فينا نقول كمان الاورجانيك واي. بدنا ننتبه لشغله، كل العالم بس اللي بيتحمم 10 دقائق ينزلهم لل5 تنأمن المي للزراعه لامننا الغذائي بليز، والجلي والى ما هنالك. واللي فيه يجلي صحنين ما يحطهم بالجلايه لانه بتستهلك مي كثير، يجليهم بايده وخلي الجلايه تنتلي لنجلي، خلي الغساله تنتلي لنغسل، خلي حمامنا يقتصر على دقيقتين 3. ثانك يو. وصلنا على مون لايت ريزورت فارم اند ريزورت، محل فيه الغداء. هون بتحسوا حالكم كانكم بامريكا بشي رانش. اكثر منطقه حبيتها هي هيدي المنطقه اللي هي العربيه، مش بس عن قعده عربيه، يعني فيكم تعملوا اللحمه بالزرب مثل الزرب الاردني، فيكم تعملوها على الصاج، فيكم تعملوها باربيكيو، فيكم تعملوها بالطابونه، فيكم تعملوها بالتنور.
هذا الصحن التقليدي اللبناني اللي ممكن بيذكرني انا بطفولتي. يعني نهار الاحد العائله تجمعت، ضروري يكون في بطاطا، ضروري يكون في لحمه، حمص وتبوله، والخبصه ساعات كلهم بفوتوا ببعضهم، شويه حمص شويه بطاطا لحمه وتبوله كلهم بلقمه وحده، وبالاخر بيعملوا لقمه غير شكل. بعد هيك نهار كان بدأ قعده لبنانيه بهالقد رواق، بهالقد منظر حلو، يعني بست. سهيل هلا وصلت لعندك وعم بتطلع اول شيء لاول مره بشوف سهل هالقد كبير، هالقد كبير، منه منكوش بس في جوار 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 جوار. شو الخطه؟ هلا هو اول شيء اهلا وسهلا فيكم. نحن بالباروك تقريبا على ارتفاع 1300 متر. اوكي. الفكره من هذا المشروع هي بلشت انه نلاقي شيء طريقه جديده حديثه حتى لي نستبدل الطرق القديمه او الزراعه القديمه بطرق جديده حديثه علميه. ناخذ شقفه ارض 12000 متر، اذا بتطلعوا على مد العين في حشيش كله منشال، صح، وجوار جوار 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 مثل كانه في شيء حيوان اجى حفر جوار، مثل شيء كلب حفر جوار. نحن استعملنا التنقير بدون ما ننزع الارض وبدون ما نشيل العشب. هالارض كم سنه صار لها ما حدا دق فيها؟ حوالي 30 35 سنه، وهلا عم ترجع تعيشها. مش على ايامي يعني، هلا عم نرجع بهذا الظرف العام اللي صار. نحن يعني انا ما صدقت انه حكون مبسوط هالقد. تحدي كبير، هيدا اول مره حدا بيعمل هالشيء، بدك مي اكثر ومي ما في، يعني بدك عم بتجيب خزانات، خصوصا هلا نحن ما عم نستعمل مي هون. هذه طريقه بس بنستعملها نسقي 3 مرات على 3 اسابيع حتى لي تكون الشتله شرشت بالارض ومشيت، وبعدين خلص. ومثل ما قلت لك تحت حنغطي نرجع النبات بالعشب حتى نحافظ على رطوبه الارض. وهون بنكون ما استعملنا لا مواد مثل ما قلنا كيميائيه ولا سموم ولا اورجانيك 100%. وبعد اهم شيء قال شغله هيك على السريع، بعد شهرين رح نرجع لهون، رح نصور هون ورح تجيبوا انتم واولادكم وعيالكم السله، تاخذوا الخضره لايف انتم تقطفوها، تزينوها، تدفعوا حقها وترجعوا على البيت، وما يقطع فيها 100 تاجر و100 غسيل وما بعرف شو. انتم تشوفوها تختشوها وتعرفوا شو هي. اكيد. شو تعلمنا اليوم؟ صلي من على بكره بتعلم. تعلمت كتير، تعلمت عن الطبيعة، تعلقت بالطبيعة بعد أكتر بكتير، تعلمت عن الأحراش، عن الحرايق، عن الزرع، عن الأورجانيك، عن الكومبوست، عن الجفت، عن البريكات وغيره وغيره وغيره. كل دقيقة فيها علم. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الحلقة، حضرتوها كلها سوا، وكل واحد منا أخذ منا يلي بيناسبه. أهم شيء هي واحد يهتم بالطبيعة، نكون واعيين، تنحافظ على طبيعتنا. هيدا اللي بقينا من لبنان. يلا ان شاء الله تكون انبسطتوا اليوم. نلتقى مرة الجاية بأحلى بلد بالعالم يلي هو لبنان. See you soon.